وزارة الصحة بتطلق تحذير في غاية الأهمية بخصوص الحقن بتاعة البرد المنتشرة اليومين دول. في حالات وفاة كتير انتشرت الأيام اللي فاتت بسبب حقن البرد المنتشرة، واللي الناس بيروحوا ياخدوها من الصيدلية بشكل عشوائي. يا جماعة الموضوع ده جد وليس هزار. تعالوا معانا هنكمل باقي الفيديو ونعرف ايه تفاصيل القصة دي. المنتشر اليومين دول حاجة اسمها انفلونزا موسمية، ودي احنا متعودين عليها كل شتاء، ودي بيبقى فيه شويه تعب وتكسير وارتفاع في درجه الحراره، واحنا عارفين ان هي بتقعد من حوالي 7 ل 10 ايام، وطول الوقت بنتعرض لها. مفيش اي داعي حضرتك تاخد اجراءات استباقيه وتروح بقى تشغل الفهامه ترعه المفهوميه وبحر العلم وتجري على الصيدليه وتاخد الحقن، قال يعني مش هيجي لك البرد طالما خدت الحقن دي. الكلام ده كله غلط. الانفلونزا الموسميه اخرها ان انت هتاخد خافض حراره، وطبعا هتريح شويه وتاخد شويه حاجات كده حسب الاعراض اللي موجوده، وعموما بتروح من 7 ل 10 ايام. مفيش اي داعي للي حضرتك بتعمله وملوش اي اساس من الصحه. الانفلونزا الموسميه علاجها ايه؟ سوائل دافيه، خافض حراره، وراحه بس. لكن بقى الابر اللي بيقولوا عليها دي خلطه احنا يعني ما بنحبهاش ابدا، اللي هي عباره عن ايه؟ مضاد حيوي وكورتيزون وشويه مسكنات. مفيش اي داعي للكلام ده، كله غلط. هي دي بقى الخلطة السحرية اللي عملت لنا حالات وفاة كتير الفترة اللي فاتت، فرجاء هنبعد عنها لأن استعمالها طول الوقت عشوائي وثبت منها مشاكل كتيرة قوي. رجاء يا جماعة بلاش إجراءات استباقية مغلوطة. طب ليه بقى الحقنة بتعمل حالات وفاة؟ أولا فيها مضاد حيوي، وده طبعا يا جماعة ده التهاب فيروسي من البداية، يعني المضاد الحيوي ده بيعالج الالتهابات البكتيرية، يبقى أنا ما كانش فيه داعي أصلا من استعمال مضاد حيوي في الموضوع. يبقى المضاد الحيوي بتاع البكتيريا وليس الفيروس، واللي عندي ده اسمه فيروس، يبقى ملوش لازمه مضاد. الكورتيزون بقى بيضعف المناعه واكيد بيضعف عضله القلب وبيعمل لي مشاكل كتيره، وكتير قوي بيرفع الضغط. ايه داعي؟ ملوش اي داعي. وممكن كمان يعمل حساسيه، وللاسف الحساسيه دي بتموت. انا بقى كدكتور المفروض اقول لك ايه؟ مفيش اي داعي لاستعمال الحقن بشكل عشوائي. لو دور البرد زودها شويه معاك يبقى تنزل تروح لدكتور. بلاش مضاد حيوي من غير سبب، لازم تروح لدكتور. بلاش كورتيزون من غير سبب، يا ريت نلجأ لدكتور. ولو عندك برد شديد يبقى سوائل وراحة وخافض حرارة. ولو الأعراض زادت قوي عن حدها، سخونية جامدة قوي وضيق تنفس، يبقى لازم نلجأ لدكتور. من فضلكم نبطل عشوائية، وصحتك مش تجارب. دكتور محمد حسنين، استشاري التغذية العلاجية.